السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد اللي غادي نقدم لكم فيه هذا الكاطو اورانج اللي بصراحة كيجي رائع، اللي كنت وعدتكم في فيديو السابق بهذا الكاطو غادي ندرجو لكم ان شاء الله في القناة. اما بالنسبة لهذا الكاطو كراميل راني كاين في القناة، غادي نخلي لكم الرابط ديالو في صندوق الوصف، وحتى لابيش حتى هي ها هي حتى هي راني دارجاها في القناه. ان شاء الله نلوح لكم الرابط ديالها في صندوق الوصف. كنتمنى منكم البنات تشجعوني باللايكات ديالكم، تشاركوا في القناه ديالي قناه شيوات ام محي الدين، ولا عجبكم هذا الفيديو ما تنساوش بارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم. تابعوا الفيديو الى الاخير وفرجه ممتعه. نبداو على بركه الله. اول حاجه غادي ندير هي غادي نوجد لا جينواز ديالي، هي الاولى اللي غنحتاجو فيها المقادير: 4 البيضات، 120 غرام ديال الدقيق الابيض اي الفورص، 120 غرام ديال السنيده، وقشور ديال الليمونه وحده. غادي ناخذ شي بول وغادي ندير فيه 4 البيضات، قبيصه ديال الملحه، و120 غرام ديال السنيده، وغنطرب مزيان بالطراب حتى يتضاعف ليا الحجم ديالو على هذا الشكل كما كتشوفوا. كنتمنى تكون الصوره واضحه حيت البلاصه اللي كنصور كيكون الشعه. هانتوما ضاعف ليا الحجم ديال البيض ديالي على 4 المرات. صافي غادي نضيف دوك القشور ديال الليمونه وحده، بما ان هاد الكاطو ديالي غادي نخدمو بالليمون فضلت ان حتى الجينواز تكون فيها نسمه ديال الليمون. وغادي نضيف هاد الفورص اللي ديجا غربلته، غنضيفو على 3 دفعات، وغنبقى نخلط من الاسفل الاعلى بشويه باش ما يطيحش لكم البيض ديالكم وباش تنجح معكم لا جينواز ديالكم. من الاسفل الاعلى، من الاسفل الاعلى حتى كنكملوا داك الدقيق كامل. الفران ديالي راني درتو يسخن. بالنسبه اللي عنده فران الضوي ديروا على 160 درجه. صافي كنخلط على هذا الشكل حتى كيكمل عندي داك الدقيق كامل. هانتوما على هذا الشكل كما كتشوفوا راه منزلش ليا نهائيا البيض. غادي ناخذ شي صفيحه الفرن اللي غادي نفرش ليها بابي كويسون، وغادي نخوي هذا الخليط، وغادي ناخذ شي سباتيل وغادي نسرح الخليط ديالي. انا هنايا غنحتاج جينواز، غنحتاج غير واحد الكادر مربع، ولكن انا نوريكم واحد الطريقه احترافيه كيديروها. كناخذ شي سباتيل على هذا الشكل وكنسرح باش كتجينا لا جينواز ديالنا مقاده، كتجينا الجهه طالعه وجهه نازله، يعني هاد الطريقه من احسن. كنديروا على هذا الشكل وكنجمعوا العجين على هذا الشكل. من هذه الطريقه صافي. راه الا شاط ليا الجينواز راه ولا شاط ليا حتى الكريمه كنديرها في شي مول ديال السيليكون وكتشات ليا حتى الجينواز حتى هي. نحاول انني نصاوب كاطوات صغيورين، كاطو صواري صغيورين. صافي على هذا الشكل غنمسحوا الجنيبات وغندخلها الفران اللي كيكون سخون مسبقا مده 10 دقائق. يعني كنقيسوا صبيعاتنا في لا جينواز ديالنا. الا ما لصقش لينا الخليط كنعرفوا بان الجينواز ديالنا صافي طابت، كنحيدوها. صافي غير هي حاولوا ما تفوتش 10 دقائق، حيت لا جينواز الا فاتت المده ديال الطياب ديالها كتقصاح. صافي ها هي لا جينواز ديالي من بعد فاش طابت. غادي نقطعها بهذا الكادر مربع، نقطعها بهذه وغادي نسقيها بعصير ديال الليمون. السميحه البنات مشى ليا المقطع اللي كنت كنقطع فيه هذا الليمون وكنستف فيه. المهم كناخذوا البلا ديالنا اللي غادي نقدموا فيه، كنديروا فيه داك الكادا وكندهنوا الجنيبات ديالنا بالناباج وكنستفوا هاد الانصاف ديال الليمون. عاد كنحطوا في الوسط كنحطوا ديك لا جينواز ديالنا اللي كنسقيوها بالليمون. دابا غنمشي معكم لاموس ديال الليمون اللي كنحتاجو فيه. هاد لاموس ديالنا اللي غادي نحتاجو فيه المقادير. المهم ها هي لا جينواز ديالي غنخليها على جنب. بالنسبه للاموس غنحتاجو فيه اطرو ديال عصير الليمون، و4 اصفار البيض،
مع 2 بيضات كاملين و4 ابيض البيض مع كاس ديال السنيده وقبصه ديال الملحه اللي غادي نطلعوهم على شكل مورانك. وغادي نحتاجو 6 الاوراق ديال الجيلاتين و4 المعالق كبار ديال النشا ومعلقه كبيره ديال الزبده و300 غرام ديال لا كريم فريش. اول حاجه غادي ندير هي غادي نطلع على مورانك ديالي. اول مرحله غادي نطلع على مورانك ديالي يعني 4 ابيض البيض مع كاس سنيده وقبيصه ديال الملحه حتى كيطلعوا لينا على شكل مورانك. هذه المرحله الاولى اللي كنديرو هانتوما حتى كيتصور ليا هاد منقال العصفور كنخليوه على جانب. غادي نوجد المرحله الثانيه هي غادي نوجد لا كريم باتيسير ديالي ديال الليمون اللي غادي نجيب شي كاسرونه وغادي ندير فيها اطرو ديال الليمون و4 المعالق كبار ديال المايزينا وكاس ديال السنيده و4 اصفار البيض و2 بيضات كنديرهم فوق النار حتى كيعقدوا لينا غير شويه، ما تخليوش حتى يعقد بزاف. كنضيفوا معلقه كبيره ديال الزبده خارج النار وست الاوراق الجيلاتين اللي كنكونوا مرطبينهم ديجا في الماء بارد كنعصروهم وكنضيفهم على هاد كريم باتيسير ديال الليمون. من بعد كنخليو هاد لا كريم باتيسير ديالنا حتى كيدفى عاد كنضيفوه على داك الكريم فريش اللي طربناه. هانتوما كما كتشوفوا كريم فريش اللي طربناه طلعناه 300 غرام وكنبقاو نضيفو من الاسفل للاعلى حتى كيندمج لينا هاد لا كريم فريش. من بعد عاد غادي نضيفو ليه هاد المورانك حتى هو تدريجيا وحنا كنخلطوه حتى كيتنسجم لينا هاد الكريمه. عاد غادي نديروها فوق لا جينواز ديالنا. صافي دابا من بعد فاش انسجمت ليا الكريم باتيسير مع لا كريم فريش 300 غرام دابا غادي نضيف هاد المورانك اللي طلعناه حتى هو تدريجيا. هاد المورانك اللي طلعنا 4 ابيض البيض مع كاس سنيده وقبصه ديال الملحه حتى طلع لينا حتى هو كنبقاو نضيفو غير تدريجيا بشويه حتى كتنسجم لينا الكريمه وغادي نصبوها فوق الخليط ونخليوها تبات لينا كامله ولا مده 4 السوايع. عاد غنوجدو داك الكلاصه جمدات حيدتها من المجمد غادي نخليها هنايا جانبا. الى هذا ندوز بشي شيفونه سخونه من هنا الجناب باش نزولوا هذا الاطار. صافي غادي نخليوها هنا جانبا. غادي نمشيو باش غادي نوجدوا الكلاصاج ديالنا ديال الليمون اللي غنحتاجو فيه نص سيطرو ديال الليمون اللي ما مصفيش راني ما مصفياش نهائيا. غنحتاج 3 فلون عاديين ديال درهم وغنحتاج 4 المعالق ديال السنيده. اول حاجه غادي ناخذ كاسرونه ندير فيها الليمون ديالي وندير 4 المعالق او 3 حسب الذوق وغادي نضيف فلو وغنخلط وغادي ندير هذا الشيء فوق النار. ندير هادشي فوق النار حتى مزيان. وغادي نديروه فوق النار صافي نديرو فوق النار هانتوما صافي نديرو فوق النار على عافيه مهيله حتى تطلع لينا الغليه صافي ونزولو نخليوه. ها هو غلا ليا غادي نخليه حتى يدفى شويه. ها هو كما كتشوفوا ما غاديش نكبو عليه هو سخون غادي نخليه هنا جانبا حتى يدفى شويه ونكبو فوق سميتو ندخلو المجمد. من بعد فاش يدير غادي نزول هذا الاطار وغادي نزين بالليمون ولا باي حاجه بغيتو. صافي ها هو الكلاصاج ديالي من بعد فاش دفى يعني كنغشيو يدينا هنا شويه راه دافي كنجيبو شي صفاي وكنخويوه هكا على هذا الشكل صافي. دابا كنخليوه حتى يجمد نخليوه حتى يجمد وغادي نزينوه فاش غيجمد نزينوه بالليمون ولا
وبالصحة والراحة. وهذا هو الشكل ديالها النهائي. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد، والى اللقاء.